يا رب هيك ارزقني كم ليرة بجاه سيدنا محمد بس مشان اشتري قناة طيور الجنة واسكرها. خلاص انتهى الحديث، نقطة. قال الأرنب لأمه تسمحي لي روح العب ماما، قالت له لا يا ماما كان يجيك شو اسمه الثعلب ويقول لك اهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من عاهات وتقاليد. واذا اول مره بتشوفني يا ريت تعمل اشتراك للقناه وحط لايك للفيديو مشان ما يعضك هداك الثعلب يلي لحقه لهداك الارنب. المهم اليوم معنا حلقة هيك من زمان براسي، منذ نعومة أظافري، وأنا بدي أحكي فيها، بس أنا بهداك الوقت ما كان عندي لا يوتيوب ولا قناة، وظلت الفكرة هيك مرسخة بذهني لحد ما وصلنا لهذا اليوم وقررنا إنه نعملها. خلص إنه شو قدي فخر اليوتيوب السوري أنا؟ اتس اوكي يعني تبا للتواضع. معنا اليوم ذكريات الطفولة والأشياء الجميلة يلي أنت قد ما كبرت وصرت قد الشنتير بتضل هيك مرسخة فيك وما رح تنساها أبدا. يعني مثلا عندك بعض قنوات أغاني الأطفال يلي همهم الوحيد يسعدوا للطفل ويشوفوا ابتسامته البراقه ويخلوه دائما يهز براسه مثل القرد قدام التلفزيون، وهمهم الاكبر انه يعملوا اغاني من اي شيء بيصير معهم. بيروحوا لك على الحمام بيسحبوا لك غنيه، لك اذا في ولد عندهم بده طهور بيخترعوا لك غنيه بابا طهرني اليوم يا عيني يا عيني. اذا في عندهم بنت عطست وهي عم تاكل بيخترعوا لها غنيه وبتفوت ترند. هلا شوف هن حرام بيشتغلوا على حالهم تعيبه وبيعملوا اغاني بس مو هدفهم تسليه الاطفال، لا اكيد عرفتوا على مين بنقصد. ايه نعم، طيور الجنة عالمنا. طيور الجنة عالمنا. طيور الجنة عالمنا. هلا هاي القناة بالذات لما تعمل غنية ما بتعرف شو بتحط لها، مشان تفوت بالراس هيك وما تروح ابدا. كيف وشلون ما حدا بيعرف. بتحس يا معلم على الهندسة بحطوا لك شوية سكوتين وشوية التيكو مشان هيك تلزق. يعني الغنية بتنزل من مجرد اول عرض لها بتحفظها، هيك النغمة تبعها بتصير بترددها انت ونايم. يعني عن جد بدي اعرف السر يا جماعة، طفح الكيل. اذا في حدا من الكادر الفني تبع قناة طيور الجنة عم بيتابعني يا ريت هيك تنزل رابط حسابي بالانستغرام تحت بالوصف، قل لي شلون بحياة كل شيء وشو ما بدك انا جاهز، لانه عم فكر اعمل غنية عن جد وهيك بدي تلزق بروسكم كلياتكم، بدي تأدمنوا عليها. روقوا علي، هو بس هيك يحكوني طيور الجنة بننسق مع بعض. اذا ما بخليها تصير مرض معدي لا ترضوه والله لنكيف. المهم يا معلم بتكون قاعد بامان الله هيك بالبيت وعم تصفح فيسبوك او انستغرام او يوتيوب، بيجي افصعن واحد عنكم بالبيت وبشغل وحده من هالاغاني، بقى انت هون بتكون سارد بالتليفون تبعك، ما بتحس غير تيجي هيك الغنيه بتفوت باذنك وبتعلق، بتفوت هيك بالاذن تبعك بالمخيخ وهي رايحه هيك بتعدي لك هيك على الذاكره المؤقته، وبعدين بترسي بالذاكره الثابته يلي ما بعرف وين تبع مكان تخزين اسمك وعمرك ومواليدك وكل هدول الاساسيات. وطبعا هذا الشيء بيصير لا ارادي، يعني شيء مو بايدك، انت هون بتجيك الحسره البوليه وبتقوم بتفوت على التواليت. يا معلم تجي هيك انت بتقعد وبتصطهج على 24 ما بتحس غير اشتغلت الغنية براسك، وإذ بتحس هيك لا إراديا بتصير بتغني الغنية نفسها يلي شغلها الفصعون تبعكم. يعني ما بكفي الأغاني يلي لحد هلا ملزوقين براسي من لما كنت صغير، قال أنا البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة، تاكل مني ما تشبع، إن شاء الله تصير طيب حمراء إلهي. وعصومي ووليد راحوا مرة على بيت الجيران، ايش عملوا؟ لا ادري، بحياة الغوالي اعطوني حلة امسحهم من راسي بس. يعني انا شو ذنبي احفظ غنية انا البندورة الحمراء وتضل هيك معلقة براسي مدى الحياة؟ يعني صار بدي فضي المخ في شيء الزم يا زلمة، يعني اعطونا شيء شغلة هيك تعمل سوفت وير للمخ يا اخي، يعني بلكي بيمسحوا هاي الشغلات تافهة من مساحة التخزين الثابتة تبع المخيخ. يعني مثل ما بتعرفوا انا مخي صار نظامه حديث، والنظام الحديث ما عاد يتقبل هيك شغلات تافهة. حاشات الذكر ما يعطوني الطريقة الا خلص غنية قريبا، حاشات الذكر لخليكم انتم نايمين تغنوا ولا الغنية، روقوا علي بس. يعني بالفعل انا شو ذنبي اذا كان في واحد قدامي قاعد عم يخرط علي وانا صافن فيه هديك الصفنة وعامل حالي ايه مصدقه ومندمج بالحديث، بس انا جوا مخي شو عم بيقول؟ ليش بتكذب يا وليد؟ ما بتعرف انه حرام وعيب ومش من الاداب، والكذاب ما رح يبقى له اصحاب، ما رح يبقى له اصحاب، لا لا لا. ليش بتكذب يا وليد؟ ما بتعرف انه حرام وعيب ومش من الاداب، والكذاب ما رح يبقى له اصحاب، ما رح يبقى له اصحاب، لا لا لا.
وخد بقى يا معلم، بتصير هيك تحكي مع حالك معقول انا هيك تفكيري كله بايخ ودنيء؟ يعني والله انا فهيم ومالي هيك. وتاثير الاغاني هدول كتير سلبي يا جماعه. يعني كمان انا شو ذنبي بس اشوف ارنب بالارض بدل ما اروح العب معه بصير برقص له مثل الجدبه وغني له قال الارنب لامه. قال الأرنب لأمه اسمحي لي راح ألعب ماما، قالت له لا. يعني عن جد مو لهالدرجه خريناها ولو. يعني هي كانت القناه لعمر الاربع سنين وما فوق كلهم يتابعوها. بتلاقي الولد لسه ما بينبض من بطن امه بشغلوا له غنيه بابا جاب لي بالون يا عيني يا عيني. بتلاقي مسك الببرونه بايده ونزل هز. رح بتلاقي الولد عم يبكي هيك وجعيره واصل للمريخ. ما بنقعد بنشوف شو بده، لا بنروح بنشغل له غنيه حميدو عن ابو هالترباي. علم بتحس عم بيحطوا مخدرات رقميه بقلبهم، مع انه ما بعرف شو المخدرات رقميه، بس انه يعني بس انه متطورين بالاغاني اخواتنا. يعني بتحس الولد مستعد طول اليوم يحط نفس الغنيه ويعيدها ويكررها وما يمل منها. انه عن جد هاي الظاهره منتشره خير الله. عن جد اذا حدا من مؤسسين القناه عم يتابعني يا ريت يعلمني الطريقه. معلمه خالص الحلقه الاخيره، او انتم يا شباب ويا صبايا وصلوا لهم هاي الحلقه، بلكي هيك بحسوا فينا. يعني انسخوا رابط الحلقه من هون او من هون وحطوا لهم اياها بتعليقات الاغاني تبعاتهم، او اذا بتبعتوا لهم اياها على الخاص بتكونوا عملتوا زينه العقل. ما بعرف، دبروها كيف ما كان، المهم يشوفوا هاي الحلقه ويعرفوا شو طلبي. اعطوني علاج لقمحي بس هالاغاني يا زلمه. هلا هاي القناه بتعمل لك اغاني للطفل بمده لا تتراوح عن 4-5 دقائق. هلا انت فعليا بتشوف 5 دقائق غنيه بس 3 ساعات دعايات لمنتجات. هيك يا حجي ما بتوفي معنا. يعني ان شاء الله فاتحي لك القناه سبيل لك، لا حتى انا بحط اعلانات. يعني اكبر دليل على ذلك انه في نقط صفر هون على الخط يلي شايفه قدامك. شوف بنحط غنيه للاطفال يتسلوا فيها، بنحط دعايات اطفال والعاب اطفال بقلبها. شلوني معك؟ مشان الاولاد يصرعوكم على بابا جيب لي هي وبابا بدي هي. وخد بقى اذا انت زلمه قول له للولد انه ما في. حشات الذكر ليضل ينق فوق راسك يعمل راسك دربكه لبين ما تجيب له الغرض وتجي. حشات الذكر الماسونيه عم تلعب لعبه بهالقناه. بتعرفوا ليش؟ لسبب واحد، انه انا بتذكر انه عصومي ووليد كانوا اصغر مني يا زلمه، اصغر فعلا هيك. يعني لما كنت تابعهم من زمان يا زلمه صار كل واحد اطول مني وعنده دقن، انا ما عندي دقن. اجرودي لا وخطبوا راح يتزوجوا. يا سلام ايش علي. اخو انا دقني لسه ما طلعت وطولي شبرين. حشات الذكر لا تشوفوني هيك على الكاميرا، انا هيك يعني عندي مؤثرات بصريه بلعب فيها. ماسونيه دي ولا ما ماسونيه يا بتوع المدارس انتو؟ على الحلال شيء بحط المخ بالايد غير اللي بحط المخ بالكف. هي مصطلحاتنا لنا ممنوع حدا يستخدمها. يعني كل ما بتذكر انه كيف كنت تابع كراميش وطيور جنة بيجيني حصر بول بالدماغ. معلم للامانه ما في غير سبيستون، سبيستون او لا احد. هي النمبر 1 طبعا من بعد محمد رمضان. يا اخي ما في احلى من الاغاني اللي لما بتحفظها هيك ترد لك الروح، شيء بيخليك مبسوط لا اراديا. الله كمان الله يخلي لنا اياك يا رشا رزق عن جد. يعني هاتي مجأة تعي. لك والاحلى من هيك انه بسبيستون ما كان في دعايات لا العاب ولا لبطيخ. بس يمكن بتذكر لك هاي الشركه شو اسمها، نيو بوي مو؟ هاي الشركه الوحيده يلي كانوا يبيعوا محايات وبرايات واقلام رصاص للمدارس. حاليا شو صار فيها ما بعرف. لماذا؟ لأنها حقائب مدرسية ملونة ومتنوعة مع قرطاسية كاملة وزاهية من نيو بوي. صحيح. بس كانت عندها بضاعة كانت حلمي أجيب منها. أخ ما كنت أستجري أطلبها من الحجة أو الحجة مشان ما تجيني هديك المقلوبة يلي عم تجي هيك على شفاف بتطلع لك قلاع هون. بس معلم هيك تنتفخ شفتك بتحس صارت شطي مطي. بس هلا الولد بيضل بيزعوت وبعيط للصبح مشان يجيبوا له الشغله وفوق هذا بجيبوا له اياها. يا اخي جيل ال90 كثير انظلم، والله كثير انظلم. مو بس انظلم طفولته، لك بشبابنا انظلمنا يا زلمه. حطوا لي موسيقى حزينه وابيض واسود لشوف، خليني احزن شوي. واذا انت وصلت لهي السنه من هذا الفيديو يا ريت تعمل لايك للفيديو مشان اعرف النسبه يلي تابعت الفيديو للاخير. ويلي بحب يتابعني اكثر يضيفني على حسابي الانستغرام هذا هو واعملوا حباشاتكم فيه. كالعاده لا تنسونا من تعليقاتكم الحلوه يا ارواح الانتو. بشوفكم في فيديو جديد وحلقه جديده. سلام. قال الارنب لامه اسمحي لي. ايش في؟ نعديت كانه مو هات لحق حالي. لا ابدا الموضوع خلص ما عاد ينحمل ابدا. ادعوا لنا.
إنه حرام وعيب ومش من الآداب، والكذاب ما رح يبقى له أصحاب، ما رح يبقى له